حلقة جديدة من سلسلة مشكلة وحلها. المرة دي هنتكلم على الفرق ما بين فون وأوس. يعني انت بتبقى مش عارف لما بتكون موجود في مكان فبتخرج منه بتقول ich komme von ولا ich komme aus. يعني على سبيل المثال لو انا قاعدة في أوضة فبقول ich bin in dem Zimmer، فأنا خرجت من الأوضة يا ترى هقول ich komme von dem Zimmer ولا هقول ich komme aus dem Zimmer. طيب لو أنا قاعدة على المكتب دلوقتي فبقول ich sitze oder ich bin am Schreibtisch. طب لو أنا سبت المكتب ومشيت يا ترى هقول ich komme vom Schreibtisch ولا هقول ich komme aus dem Schreibtisch. انت ممكن تكون شايف ان هو كلام بسيط، لا بس في فرق مهم جدا جدا جدا. حلها بسيط جدا. لو انت سألت نفسك wo وكنت بتجاوب بإن، اعرف ان الإجابة على woher هتكون auf jeden Fall بأوس. يعني wo bist du؟ فانت هتقولي ich bin in dem Zimmer. يبقى لما اقول لك woher kommst du هتقولي ich komme aus dem Zimmer. لما كنا على المكتب وسألنا wo قلنا wo bist du oder wo sitzt du. فانت قلت لي ich bin am Schreibtisch. ما قلتش in، طبعا انت مش جوه المكتب. ich bin am Schreibtisch يعني ده مش präposition in. في الحالة دي لازم تكون إجابتك بفون مش بأوس. يعني هتقولي ich komme vom Schreibtisch وليس ich komme aus dem Schreibtisch. noch ein Beispiel، لو انت بتقولي مثلا انا على الشط wo bist du، فبتقولي ich bin am Strand oder ich bin am Meer. طيب انت جاي من على الشط او جاي من البحر woher kommst du so؟ اكيد هتقولي ich komme vom Strand oder vom Meer، وده لان لما سألت wo ما كانتش الاجابة in. طول ما السؤال بفو والاجابة بإن يظل عندك السؤال woher إجابته بأوس. wo in woher aus. nicht in nicht aus. einfach von. يا رب تكونوا استفدتوا. bis zum nächsten Mal.